يلا حجية يلا. أشهد أن محمدا رسول الله. يا حجية ما يصير يا حجية ايش هذا؟ يلا يا حجية يلا. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. يلا يا حجية سرعة. سرعة يا حجية. حي على الفلاح. يلا يا حجية يلا يلا. يلا يا حجية. زلانة هناك. زلانة هناك. زلانة نماز حي على الفلاح. يلا يا حجية. يلا يا حجية. الله استعجل يا حجة يلا الحين نسوي اللي سافر الخلف يلا. الله لك محمد